السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ امور هانية. اليوم عندنا الجزء الثاني من لا فوا اكتيف ولا فوا باسيف. ما درناش دي زيكزارسيس في لا بروميير بارتي. اليوم غادي نشوفوا لامبارفي كما قلت، وغادي نديروا دي زيكزارسيس باش نفهموا اكثر. اخر حاجه خليناها في لا فوا اكتيف ولا فوا باسيف. شرحنا باللي في لا فوا باسيف كنستعملوا لوكسيليير اتر، وباللي كل زمن اللي كيكون في لاكتيف هو اللي كيتصرف فيه لوكسيليير اتر في لا فوا باسيف. عندنا هنايا لو بروفيسور اكسبليكي لا لوسون. هنا عندنا لا فوا اكتيف. بغينا نرجعوها لا فوا باسيف. شنو كنديرو؟ كنشدو لا لوسون اللي هو لو كومبليمون دوبجي كيولينا سوجي، و لو سوجي هنايا كيورجع لينا كومبليمون داجون introduit par la préposition par. Donc غنديرو لا لوسون، غادي نديرو par le professeur. c'est bon. وغادي نديرو هنا ان اسباس، وغادي نشوفو هنايا الزمن اللي مصرف فيه الفعل. نديرو اون ووج. هنا الفعل مصرف لينا في لامبارفي، ا اي تي لامبارفي. وهنايا ديما عندنا il، ديما نعوضو الاسم بالضمير دائما. يمكنلاش نصرفو حنايا ما عارفين شينا ضمير غادي نستعملو. دونك لو بروفيسور اكسبليكي لا لوسون. اكسبليكي في لامبارفي غادي ناخدو لوكسيليير اتر وغادي نصرفوه في لامبارفي. شنو هي لوكسيليير اتر نصرف في لامبارفي؟ هو اي تي. سي بون. اي تي علاش درناها ب اي تي؟ حيت عندنا هنايا لا لوسون حتى هي ال. غادي نشدو لو بارتيسيب باسي ديال اكسبليكي هو اكسبليكي. هذا هو لو بارتيسيب باسي، ولكن غادي نزيدو ليه او. علاش او؟ حيت لا لوسون فيمينين سانغولير ضروري. سي بون. كيما قلنا القاعده شنو كتقول؟ كان عندنا فعل هنا، غادي يكونوا عندنا هنايا جوج. كان عندنا هنا جوج، غادي يكونوا عندنا هنايا ثلاثه. سي بون. هنايا عندنا اكسبليكي في لامبارفي، غادي نشدو اتر وغادي نديرو في لامبارفي بلس لو بارتيسيب باسي دو فيرب. وهنايا غادي يكون عندنا لاكور اون جونغ اون نومبر. هنايا لا لوسون عندنا فيمينين سانغولير، هنا غادي نديرو لو فيمينين سانغولير، يعني ما غاديش يكون عندنا لو اس. était expliqué par le professeur. سي بون. هذا هو لامبارفي اللي عندنا. غادي نشوفوا واحد الجدول اللي غادي نتعرفوا اكثر واكثر. عندنا لو بريزون، لانديكاتيف بريزون ولا لو بريزون دو لانديكاتيف. هنايا عندنا لو بريزون هو لو طون، ولانديكاتيف هو لو مود. كاينين عندنا لي طون اي لي مود. لو بريزون دو لانديكاتيف عندنا لانديكاتيف امبارفي، le passé composé, le passé simple, le futur simple, le conditionnel présent. هادو هما الازمنه اللي عندنا اللي اصلا كيكونوا اكثر استعمالا. لاكتيف هادو عندنا في لاكتيف، وهادو عندنا في الباسيف. l'enfant mange une pomme. l'enfant mange une pomme. هادي لاكتيف. هذا sujet، هذا verbe، une pomme complément d'objet. اش كتولي لنا؟ une pomme est mangée par l'enfant. اشنو درنا هنايا؟ mange مصرف لينا في لو بريزون دو لانديكاتيف. شدينا اتر درناه في لو بريزون دو لانديكاتيف، وزدنا عليه لو بارتيسيب باسي دو فيرب. كتشوفوا هنايا او. علاش او؟ حيت لا بوم فيمينين. حنا ولينا هنا كنهضروا على لا بوم، ما بقيناش كنهضروا على لونفون. هنا اون بوم فيمينين سانغولير، لو بارتيسيب باسي غادي يكون لاكور. هنايا لو او اكسون ديال لو بارتيسيب باسي، وهاد لو او اللي زدناه هنايا هو ديال لاكور ديال الفيمينين. l'indicatif imparfait. l'enfant mangeait des pommes. نردو البال مزيان. عندنا هنايا l'imparfait. اش غتولي لنا؟ des pommes étaient mangées par l'enfant. شنو درنا؟ صرفنا l'auxiliaire être في l'imparfait ودرنا AINT. هادو هما الترميزون ديال l'imparfait. عندنا هنايا ا اي او ان تي درنا البلوريال. علاش البلوريال؟ حيت عندنا دي بوم.
هاد دي بوم ما بقاتش عندنا اون بوم هنا في لا فراز. دي بوم هذا ليكزامبل سي بون. هنا عندنا اس وعندنا هنايا اس، ما غاديش نديرو ايتي. ايتي اللي درنا في ليكزامبل ديال لو بروفيسور ولا لوسون. عندنا دي بوم في البلوريال، حتى هذا غادي نصرفوه في البلوريال. كنهضروا على التفاحات وتفاحات بزاف ماشي تفاحه وحده. عندنا هنايا مونجي، زدنا لو او ديال فيمينان حيت بوم كنقولوا لا بوم و اون بوم، و لو اس هنايا على ديال هاد دي بوم ولا لي بوم. سي بون، هادشي خاصكم تردوا ليه البال. راه الا عندك هنايا واخا غتقول هنايا عندنا سينغوليي وعندنا ا اي تي وما كانش البلوريال وهذا، ولكن هنا راه كنهضروا على لونفون. راه لونفون هنايا سينغوليي، ولكن ملي رجعت لينا فوا باسيف هنا كنهضروا على دي بوم اي تي مونجي. دونك غادي نديرو l'auxiliaire être في l'imparfait plus le participe passé du verbe وغادي نديرو l'accord. le es راجع لينا على des pommes. Le passé composé. L'enfant a mangé une pomme. هنا عندنا une pomme a été mangée par l'enfant. A été mangée par l'enfant. C'est bon. شنو نديرو هكا ونديرو هنايا الفعل. غادي نديرو الفعل في بلو روج. مزيان. هنا عندنا ا ايتي مونجي. اشنو قلنا؟ عندنا هنايا جوج ولاو عندنا هنايا ثلاثه. ها الاولاني، ها الثاني، وها الثالث. اون بوم كنرجعوا على اون بوم فيمينان سينغوليي. ا ايتي درنا لوكسيليير اتر، هنايا مصرف لينا لو فيرب في لو باسي كومبوزي. اتر غادي نديرو في لو باسي كومبوزي بلس لو بارتيسيب باسي دو فيرب اللي هو مونجي. درنا لو او هنايا لو دوزيام او، ما كنهضرش على لو او اكسون، كنهضر على لو او ديال التانيث. هاد لو او راجعه على اون بوم، ما درناش لو اس حيت عندنا هنا اون ماشي دي. كاتريام اكزامبل عندنا لو باسي سامبل. L'enfant mangea des pommes. L'enfant mangea des pommes. شنو غتكون عندنا هنايا؟ des pommes furent mangées par l'enfant. furent هاد اللي كتشوفوا furent راه ماشي لو فيرب être، هذا راه لو être مصرف لينا في لو باسي سامبل. يعني هنايا عندنا في لا فورم اكتيف الفعل مصرف لينا في لو باسي سامبل. être غادي نصرفوه في لو باسي سامبل بلس لو بارتيسيب باسي دو فيرب اللي هو مونجي. لو او اس ديال دي بوم حيت فيمينان بلوريال. او ان تي كذلك ديال دي بوم حيت فيمينان بلوريال. لو فيتور سامبل. l'enfant mangera une pomme. هنا في لو فيتور سامبل في المستقبل غنقولوا la pomme sera mangée par l'enfant. Donc sera هو être مصرف لينا في الفيتور سامبل بلس لو بارتيسيب باسي دو فيرب MANGE. هذا هو لو بارتيسيب باسي، ولكن هاد لو او ديال لا بوم حيت مؤنث مفرد، ما زدناش لو اس حيت ما عندناش لو اس هنايا، ديما ردوا البال. كونديسيونيل بريزون. l'enfant mangerait des pommes. En rouge. des pommes seraient mangées par l'enfant. serait درنا être هنايا في لو كونديسيونيل بريزون، كنشدو être ديما كنصرفوه في الزمن اللي مصرف فيه الفعل ديال لا فوا اكتيف بلس لو بارتيسيب باسي دو فيرب MANGE اكسون. هاد لو او وهاد لو اس اللي كتشوفوه هنا او تاع دي بوم حيت فيمينان و اس ديال دي بوم حيت بلوريال. بالحمر. هادو هما الازمنه، اغلب الازمنه اللي كيتحطوا غالبا البريزون، لامبارفي، لو باسي كومبوزي و الفيتور. باسي سامبل بعض المرات، كونديسيونيل بريزون تا هو بعض المرات، ولكن الاغلبيه هاد الربعه اللي قلت. غادي نمشيو لكلكو زيكزامبل تاني حيت بلي زيكزامبل باش غادي نفهمو. فوا اكتيف او فوا باسيف. هنا واش عندنا لا فوا اكتيف ولا عندنا لا فوا باسيف؟ لا بروميير فراز. cette équipe a gagné la coupe à 3 reprises. Cette équipe a gagné la coupe à 3 reprises. هنا واش عندنا اكتيف ولا باسيف؟ باسيف باش كنعرفوها الا عندنا باغ. هاد باغ ما كايناش هنايا، ما كايناش عندنا في هاد الجمله، دونك هادي اكتيف ماشي باسيف. Tes explications n'ont pas été comprises par tous. Tes explications n'ont pas été comprises par tous.
par هي عندنا هنايا des explications يعني الشروحات ديالك ولا الشرح ديالك ما تفهموش من طرف كل شيء. هنايا عندنا باسيف، وعندنا هنايا باغ من طرف. Estelle parle sans cesse de son voyage. Estelle parle sans cesse de son voyage. هنا ما عندناش لا فوا باسيف هنايا. Estelle كتهضر على السفر ديالها sans cesse sans arrêt. Sans cesse هي sans arrêt هي بدون توقف. Quatrième phrase. Nous avons été arrêtés par une tempête de neige. Nous avons été arrêtés par une tempête de neige. هنا عندنا par وهنا عندنا la forme passive. C'est bon. إلا غادي نرجعوها راه غادي نردوا البال لهادو كاملين ونرجعوها active. Nous avons توقفنا باش حيت كانت الثلج بزاف هو اللي خلانا اننا نتوقفوا. Nous avons été arrêtés par une tempête de neige. Nous sommes allés nous promener dans la forêt. Nous sommes allés nous promener dans la forêt. هنايا عندنا active ما عندناش la voix passive هنا. Elle visite le musée sans guide. Elle visite le musée sans guide. هنا عندنا جملة عادية active. Un cri est poussé par la foule. Un cri est poussé par la foule. عندنا هنايا passive. Passif. Un enfant caresse ce chien. Un enfant caresse ce chien. Ce chien est caressé par un enfant. هنا نرجعوها باسيف. هادي اكتيف ما كاين عندنا لا باغ وما عندناش هنايا l'enfant qui fait l'action. L'enfant هو اللي كي caresser le chien. Donc هنا عندنا اكتيف. سهله دابا غير بالقواعد راه غادي نعرفوا كيفاش نديرو. Les vendeurs distribuèrent des prospectus. Les vendeurs distribuèrent des prospectus. Donc هنا عندنا active ما عندناش passive. Le tableau a été détruit par le feu. A été détruit par le feu. هنا عندنا passive عندنا par وعندنا une voix passive. Bon, عندنا d'autres exercices غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف اللي هما هادو ساهلين. الناس اللي مهتمين وبغاو يعرفوا راسهم واش فهموا الدرس ولا ما فهموش يديروا هاد التمارين. غادي نحط لكم هاد التمارين في صندوق الوصف. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا معايا الدرس. الدرس سهل كما سبق وقلت. خاص غير نحفظوا نأكدوا ونركزوا على هذوك الازمنه اللي قلت لكم. ازمنه خاصنا ناخذهم بعين الاعتبار لا غادي نتمكنوا من لا فوا اكتيف ولا فوا باسيف. درس كما قلت في الجزء الاول سهل بزاف الا تقيدنا بهذه القضايا وبهذه المسائل اللي قلت. نتمنى تكونوا فهمتوا معايا الدرس. بارطاجيو لا فيديو ولايكي وخليوا لي كومونتير باش نعرف واش فهمتوا ولا ما فهمتوا. في امان الله ونتلاقاو ان شاء الله مع درس اخر مع ديما سيزيام ان شاء الله. هما غادي نبقى معاهم هذه السيمانه ونديروا درس اخر اللي كيهم الناس كاملين. تهلاو فراسكم. شكرا لكم.